ولا يهمني شوية، انت هبكعتي ولا ايه؟ فاشر يا اختي، بس هو المشوار اللي يهد الحيل. انت لو قلتي لها جيت معاكي، بس انت عرفتي منين يا قروبه انت يا راجل ده عامل تخفيضات؟ عشان تبقي تسمعي كلامي بقى لما اقول لك على حاجه. سمعنا. يا لهوي، بصوا الواد بيكنس القطن زي واحنا في عرض ندفع. كان جنب سوق العيش. قرص. ما تبقيش تقولي للبت صفيه على تمن الصين، لحسن تقفش. يا قوليه شيلي عينك من على القطن. القطن زي الفل يا